تسمعوا بالعوض؟ لما البني آدم بينداق عليه كتير بحياته لمرحلة كبيرة، وبمرحلة من مراحل حياته الله بيعوضه برزق، بعائلة، بحب. أنا الحمد لله تعوض، ما الله عوضني فيه. كل شي مر بحياتي، وفاة أخي والأزمات النفسية والأزمات العاطفية اللي مرت بحياتي، وداقت داقت داقت وضغط مادي وكل شي، علين الله قال لي خذ هي حمادات. هدول عوض من الدنيا. حمادات مسيوس تو، أنا كثير مسيوس، لأنه فكرة الحب الغير مشروط اللي أنتم بتقدموا لي إياها هي فكرة كثير عميقة. أنا كثير بحبكم أكثر بكثير وكثير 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 مما بتخيلوا. حمادات القلب، كبر قلبي إلهي. بحبكم، ترفعوا لي معنوياتي وحياة أمي، كثير بحبكم. أنا ممنون على كل شيء، وممنون على كل شيء عم تعملوا لي إياه، والوقت اللي بتعطوني إياه بكل مكان. هن غلاوتهم على القلب كبيرة، والله كبيرة. حمادات لقلبي. إنه أنتم بتستاهلوا، أنتم جمهور ما بيشبه حدا، أنتم فعلا بتستاهلوا، بتستاهلوا الفنان يتعب لكم ليعطيكم شيء ما بيشبه أي فنان تاني، لأنه أنتم ما بتشبهوا أي جمهور تاني.